الإخوان والأخوات، السلام عليكم. كنتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال. مرحبا بكم كاملين، ومرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناة. إذا إخواني، كيف ما تشوف العنوان، شركة ديال الكابلاج كتعلن عن توظيف العديد من ال- العمال ذكور وإناث بمدينة القنيطرة بدون عقد أنابيك. إذا الإعلان يلا تحط اليوم الإخوان. كنتمنى أنكم تدفعوا السيفيات ديالكم في القريب العاجل إن شاء الله، باش توظفوا مع الشركة ديال اللي غنشوفوا الآن الاسم ديال الشركة، وغنوريكم أيضا الصورة ديال الشركة باش تعرفوا عليها. فالشركة الاسم ديالها اللي هي هادي سيوز ماروك، حنا غادي نشوفوها الآن. إذا هذه الشركة الإخوان اللي كتوظف حاليا في مدينة القنيطرة ديال الكابلاج. غادي نشوفوا جميع المعلومات. إذا هي هذه الشركة الإخوان. غادي نشوفوا المعلومات اللي حاطين ديال البروفيل اللي طالبين في المترشحين. اذا كما كتشوفوا هنا اوبيراتور اون كابلاج اوتوموبيل. الاعلان تحط اليوم نهار 15 فبراير، مدينة تمارا. سوسيتي دو كابلاج اوتوموبيل بازي ا صخيرات. شيرش دي زوبيراتريس اون كابلاج اوتوموبيل في، يعني كيقلبوا، عفوا قلت لكم ذكور واناث، يقلبوا على اناث اللي يخدموا معاهم في الشركه. فالنيفو ديتود ابتداء من الباك فما فوق. السن ما بين 22 و 35 سنه. ما تكون عمرك تكون كان يعني ما تكونيش ديجا كانت عندك كونتر انابيك، يعني بدون كونتر انابيك، وما تكونش كانت عندك كونتر انابيك من قبل. بالنسبة لاطاي دايرين من متر 55 فما فوق. تكون ديسپونيبل يعني في الحال اللي تكوني يعيطوا ليك يتصلوا بك تمشي في الحال، يعني ما تكونش خدامة من قبل، يعني حاليا ولا من قبل. فبغاو الناس يصيفطوا لهم السي في ديالهم عبر هذا الموقع ديال ماروك انونس. وموقع ميرسي دو مونسيوني فوتر نيميرو دو سي ان، تحطوا الرقم ديال البطاقة الوطنية. وترونسبور كاين ترونسبور متواجد وبالمجان، يعني ما تخلصي والو في صخيرات تمارا والنواحي ديال تمارا. بالنسبة للكونترا، كونترا انابيك، كونترا انابيك دايرين هنا كونترا انابيك. اونتربريز اللي هي سيوز ماروك. بالنسبة للصالير غيكون ما بين 2000 و 3000 درهم. فبالنسبة إلى عندك كونترا انابيك إخوان الأخوات، يمكن لكم تبوستيلو. فهنا دايرين بالنسبة للكونترا انابيك جامي بينيفيسيي دان كونترا انابيك، وهنا دايرين كونترا انابيك. المهم بوستيليو صيفطو سيفيات نيفو ديتود باك بليس دو. دونك انا غير دايرين كيما كتشوفو هنا، واخا دايرين هنا باك بليس دو. فبالنسبة للمستوى الدراسي يعني كيما كتبين في الديسكريبسيون يكون عندك باك فما فوق. اذا فالطريقه باش غنبوستيليو كي غنديرو، غادي نهبطو لتحت، غادي نخليكم الرابط ديال هذا الاعلان في صندوق الوصف اللي غتدخلوا ليه مباشره. غتكليكيو على بوستيلي. اذا فمن كليكيو على بوستيلي غدار لينا هاد الصفحه. الا كان عندك حساب، ديجا شرحت هذا الموقع ديال كيفاش انك دير تفتح حساب في ماروك انونس. اذا كان عندك حساب غادي دير نون ديتيليزاتور والمود باس في هذا المكان ودير سي كونيكتي. اللي مازال ما عندوش حساب في هذا الموقع غادي تكليكي على جوانينو. اذا من بعد غطلع لنا هاد الصفحه هادي فين غنحطو المعلومات الشخصيه. غنحطو لادريس ايميل، وغنكونفيرميو لادريس ايميل من جديد، نون ديتيليزاتور، المود باس، وغنكونفيرميو المود باس. اذا غادي نعاود نشرح الطريقه باش كلشي يستافد. غادي نديرو لادريس ايميل، غادي نكتبو لادريس ايميل هنا، وغنعاودو نكتبوها هنا تحت. وهنا غنكتبو نون ديتيليزاتور في المثال من اختيار ديالك.
يعني الاسم وشي رقم قدامه باش ما يكونش شي اسم بحال لي نون ديتيليزاتور اللي غتكتب الان. مود باس غادي نديرو مود باس من الاختيار ديالكم، غنعاودو نكتبو المود باس. ملي غنساليو غادي نديرو جو مانسكري. هاد لادريس ايميل غادي ديجا يعني تقيدت بها من قبل، على ما اظن مغاديش يقبلوها. بيان كيما كتشوفو هنا ديجا تسجلت بهاد لادريس ايميل. فالمهم غادي تعمرو جميع هاد المعلومات. ملي غادي تكملو التسجيل فوالا. اذا ملي غتكملوا اخواني اخواتي التسجيل في الموقع، غادي تدخلوا لادريس ايميل والمود باس. غادي يطلع لكم هذا المكان ديال فين غادي تبوستيليو. غادي نعاود نرجع باش نوريكم. غادي نعاود نكليكي على بوستيلي من جديد. فملي كتدخلوا المعلومات يعني كتدخلوا الحساب ديالكم، كيطلع لكم هذا المكان ديال فين غادي تبوستيليو العمل. هنا كيكون ديجا لادريس ايميل مسجله، نون ديتيليزاتور، رقم الهاتف. الموتيفاسيون كتكتب واحد لا ليتر موتيفاسيون اللي كتكون قصيره، نخليها لكم في صندوق الوصف. غادي نكتب فقط بونجور باش دوز لانسكريبت، دوز ل... يمشي للطلب. هاد لا ليتر غنخلي لكم في صندوق الوصف، هي هاد الرابط ديال الموقع. هنا كنختاروا سيكتور داكتيفيتي. اذا غنختاروا هنايا كوميرس. فين غادي نختاروا لاندستري. غادي نختاروا هاد لاندستري، وهنا غادي نديرو الفونكسيون. مثلا غادي نديرو مثلا نكتبو كابلاج. وهنا نيفو ديتود كنختارو نيفو ديتود ديالنا، يعني كان عندنا باك كنديرو باك. هنا لاني ديكسبيريونس، شحال عندنا ديال التجربة. الا كنا مبتدئين كنديرو ديبيتون، وكنجوانيو السيفي. الا كنا مازال ما حطيناش السيفي كنكليكيو على شوازي ان فيشي. اذا كنقلبوا على السيفي في لي فيشي ديال الهاتف. اذا فوالا كنحطو هذا السيفي، نكليكيو عليه. هو دابا السيفي تحط هنا. ومن بعد ملي كنساليو كنتاكدو من المعلومات كنديرو بوستيلي. اذا كما كتشوفوا فوتر ميساج ايتي انفويي، يعني الطلب ديال العمل مشى. غادي نخلي لكم الفيديو اللي حطيت قبل كيفاش انك تسجل في موقع ماروك انونس، غنخلي لكم ايضا صندوق الوصف. اللي ما عرفش الطريقه يمكن ليه يتفرج في الفيديو ويصيفط السي في ديالو للشركه ديال الكابلاج المتواجده في تمارا. اذا جميع المعلومات وجميع الروابط غنخليكم في صندوق الوصف. اذا كان اي مشكل ولا اي استفسار خليو لي في صندوق التعليقات، ان شاء الله غادي نجاوبكم. اذا كنتمنى لكم حظ اوفر ويوم سعيد. وكان اي مشكل خليو لي في صندوق التعليقات، اي سؤال غادي نجاوبكم ان شاء الله. اذا خوتي نتلاقاو في فيديو قادم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.